بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. ازيكم يا شباب ويا بنات؟ يا رب يكون الجميع بخير وربنا يحفظكم ويبارك فيكم يا رب. جزاكم الله خيرا عن انتم بتسمعونا، ويا رب نكون بننفعكم يا رب، ولا نسألكم سوى الدعاء يا رب. جزاكم الله خيرا ولا نطلب منكم الا الدعاء. طبعا عندنا يا شباب عايزين نكمل بقى القصص بتاعتنا. طبعا دخلنا مع جحا شوية بقى، انا بختار لكم اهم النوادر واهم المقتطفات والحاجات اللي هي الفاني او اللي هي الضاحكه في قصصه يعني. وعنده قصص كتيره بس انا بختار لكم نطلع منها بعبره، نضحك شويه، نطلع منها بنيو فوكاب، ونطلع منها بكمان بالفرنش نتعلم هاو يو سي ات كوريكت، يعني ازاي نقراه بطريقه صحيحه وما غلطش. القصه عندنا النهارده جحا اي لو جيج انجست. طبعا احنا عارفين انجست يا شباب، جست يعني عادل، انجست يبقى غير عادل، او القاسط والمقسط. ماشي يا شباب. طبعا حبايب قلبي مش عايزين نكرر كتير، بس طبعا الكلام ده لو حد بيشوفنا لاول مره. عندنا احنا قلنا لكونسون ني سي برونونس با، لو جت امتى يا شباب؟ لو جت في اخر الكلام. فانا هتلاقيني في اخر الكلام عامل لك لهم من الخمسه دول. يا اما بلو ني سي برونونس با، rouge you have to say it we said only 4 letters you can say it finally F R C L. vert ne se prononce pas la lettre E، حرف الاو يا شباب بيجي في الاخر عشان يحدد لي ميل او فيميل، بس ده دوره في الجمله، او ينطق الحرف اللي هو اللاتر بريسيدون، الحرف اللي قبله. لازم اقول جراند بيتيت، لو انا شلت الاو بقت جران، شلت الاو بقت بيتي، يبقى انا لخبطت الكلمه. جن we said O and T if it comes a final you have to say it O. and if it was in a verb، لو جت في verb يا شباب في المجموعة التالتة أو في الحالة التالتة de au pluriel you don't have to say it. It will be silent. To know the difference between O and T silent and O and T E. and the color gris، لو gris اللي هو الجراي، احنا قلنا we said the letter E have 3 sounds يا شباب. the letter E have 3 sounds. if it comes finally in any word don't say it. if it was in a monosyllable، monosyllable يعني جملة مكونة من مقطع واحد زي لو سو دو كو مو you have to say it O. and if it comes after it S or T or D or we put accent on it or comes after it 2 vowels 2 consonants sorry you have to say it A. A زي 3 المقلوبة، 3 المقلوبة يا شباب. ده للتفكير بس اللي بيشوفنا أول مرة. طيب نشوف بقى القصة بتاعتنا. هقرأ لكم، هنقرأ الأول اون فرونسي وبعدين هقول لك المينينج على بعضه، ونخلي الفوكاب للآخر يا شباب، نبقى نقرأه واحدة واحدة بدل ما نقعد نقرأ كتير عشان ما نطولش القصة عليكم. جحا كوم دابيتود يا شباب، لو قلت جحا صح، لو قلت جو صح، لأن هم ما عندهمش حرف الحاء في الإنجليزي. فأنا قلت جو ايه، خليها جحا عشان نبقى كويسين مع بعض، عشان ما تزعلونيش منكم. Joha, comme d'habitude, est allé au marché un jour et c'était son passe-temps préféré. Et c'était son passe-temps préféré. C'est parce que ce n'était pas à son époque de la technologie avancée comme la radio, l'ordinateur, les portables et la télévision ou la télé. De nombreux commerçants étaient en colère contre lui car il posait beaucoup de questions sur les marchandises, mais il n'achète jamais. il n'en achète jamais. طبعا يا شباب كعادة جحا كانت هوايته المفضلة الباستون بريفيري، كان هوايته المفضلة انه يروح السوق ويتفرج بقى على البضاعة ويشوف ده ويشتري ده ويبيع ده، او يشوف السوق عامل ايه. فطبعا لان اياميه اصوني بوك ما كانش في حاجه اسمها تكنولوجي بقى، لا كان في لا كمبيوتر ولا لابتوب ولا ايباد ولا تلفزيون ولا اي حاجه تسليه، فكان المتعه الوحيده له ان هو يروح يتسوق او يتفرج على السوق. زي احنا معظمنا لما بيروح الهايبر باند او هايبر مول يقعد يلف كده شويه يتفرج على البضاعه ويلاقي البضاعه غاليه يروح ما يشتريش، وهكذا. فطبعا دي نبخو كوميرسو، العديد من التجار طبعا غضبانين منه، يا عم انت هتيجي تقلب لنا في البضاعه وتقعد تمشي او تبص في البتنجانيه وترميها او تحط ايدك على الطماطم وبعدين تفعصها وهكذا. وهو طبعا عمره ما بيشتري، بيتفرج بس. Il y avait un homme au marché
il y avait un homme au marché qui voulait donner à Joha une leçon qu'il ne oubliera jamais de sa vie. Et il voulait aussi faire de lui une risée de marché. Il a donc parié avec de nombreux marchands qu'il pourra frapper Joa sur la neck sans que Joa ne puisse le poursuivre أو le punir. فطبعا في واحد من أحد التجار قال لك أنا هنعمل فيه إيه خدعة بقى في جحا. طبعا هو زهقنا وقرفنا وكلهم يجي يقعد يتفرج ويمشي من غير ما يشتري، فتراهن مع الناس مع التجار إن هو يضرب جحا على قفاه بالقلم من غير ما جحا يعترضه أو يبلغ عنه أو حتى يوديله القاضي أو يرده القلم. طبعا كلنا فاكرين المسرحيه المشهوره بتاعت المنتصر بالله، طبعا حبايب المصريين اللي بيتابعوني، اللي هو كان بيغنيها بيقول لك تراهني اضرب صاحبك على قفا، قال له اراهنك، وبعد ما قال له اراهنك ايه بقى، معلش اصل انا كنت مفكرك حسنين مش محمدين. هي دي نفس القصه يا شباب، بيضحكوا على الراجل يقول له هراهنكم ان انا هضربه ومش مش هيقدر كمان يعاقبني. L'homme a attendu Joha jusqu'à ce qu'il passe devant un magasin et a voulu poser des questions sur une marchandise spécifique. Puis il a tourné le dos à la route. Il a incliné la tête pour prendre la marchandise par terre. L'homme est venu de derrière lui. Il a donné un coup fort sur la neck. طبعا بدأت القصة، الراجل انتظر جحا ان هو يعدي قدام السوق ويتفرج على البضاعة زي ما هو بيعمل، فالراجل راح وقف قدام محل معين وبيتفرج على حاجة معينة فبيوطي يجيبها. انكلاني يعني بيحن راسه عشان يجيب الطماطم ولا الخضار ده عشان يتفرج عليه كده، الراجل قام جاي من وراه قام ضربه على قفاه. Joha était déséquilibré et il était en train de tomber au sol, mais il s'était équilibré au derrière un instant. Joha s'est tourné vers l'homme et a voulu le frapper, mais l'homme l'a regretté et lui a dit qu'il pensait qu'un autre homme lui avait volé ses marchandises depuis longtemps et il a justifié ce qu'il a fait qu'il porte les mêmes vêtements. طبعا هو الراجل طبعا لما ضربه طبعا جحا اختل توازنه، ديزيكوليبري يعني اختل توازنه وكان هيقع على وشه على الارض، فطبعا لحق نفسه في اخر لحظة، فقام متضاير كده بيشوف مين اللي ضربني، تعالى يا ابني تنترتين تربنتن، ولسه هيضربه، قام قال بقى، لا الراجل انا معلش انا اسف يا حبيبي معلش والله انا اسف، ده انا كنت مفكرك والحرامي اللي سرق البضاعة بتاعتي من فترة طويلة، وبرر دوت وقال له معلش اصل انت لابس نفس اللبس بتاعه وحتى نفس الزر ونفس الطربوش بتاعه. Joa n'a pas accepté cette excuse ridicule, alors il a attaqué sur lui et a essayé de le frapper, mais les marchands sont intervenus et l'ont dit que l'homme disait la vérité et ils ont témoigné avec lui. Alors Joa a senti qu'il y avait un troc. Alors ils lui ont demandé de choisir l'un des grands marchands pour juger avec justice entre eux. طبعا جحا رفض طبعا الاعتذار السخيف دوت، ايه اللي انت بتقوله ده، ازاي انا شكل لص وازاي انا لا، وطبعا قام هاجم عليه قال له تعالى يا ابني وعايز يضربه. فطبعا الناس تدخلت ليه مخشون، الناس التجار اللي واقفين انتوا عارفين حبايبنا في لا ده دلوقتي ما حدش بيتدخل، دلوقتي بيمسك الكاميرا ويصور. قام الناس متدخله قال لا يا باشا احنا شاهدين فعلا ان حصل الكلام دوت والراجل ده كلامه صح. فطبعا جحا حس ان في حاجه او في خدعه او في حاجه مش مظبوطه.
وطلبوا منه، قالوا بص خلاص احنا نحكم، اختار احد التجار انه يحكم بينك وبينه، يعني اختار اكبر التجار ويحكم بينك وبينه. Joha a donc choisi l'un des marchands le plus prestigieux, mais malheureusement, il le détestait et était en colère contre lui. Le marchand a dit à l'homme: pourquoi tu as frappé Joha? Un coup dur sur la neck. Ensuite, l'homme lui a dit qu'il pensait qu'il était un voleur en raison de la grande similitude entre eux. فطبعا جحا قام مختار ايه؟ واحد لبلي برستيجيو، واحد من اهم ومن اوجه التجار. ولكن مالغيزمون لسوء حظه بقى، فور هيز باد لك يا شباب، طلع الراجل دوت بيكره جحا، او بينه وبينه خصومه وما بيحبوش، وطبعا هيتفق مع التاجر التاني عشان ضد الراجل دوت. فبدأ يسأل بقى وبدأ يستارت ذا انفستيجيشن، او بدأ التحقيق. انت ضربت جحا على قفاه؟ فطبعا الراجل قال له ايوه انا ضربته، بس انا فكرته اللص اللي سرق البضاعة بتاعتي بسبب جران سيميليتيد، يعني التشابه انتر الاتنين شبه بعض، يعني هو شبه الحرامي بالظبط. Alors le marchand lui a dit: avez-vous demandé pardon à Joha? L'homme a répondu affirmativement. Alors le commerçant a dit: acceptez-vous l'excuse et le pardon Joha? Alors Joha a répondu négativement. Il a demandé de rétablir son prestige et de frapper l'homme comme il l'a frappé. قال له لا يا حبيبي، تعالى لي بقى، انت هل did you apologize for him؟ انت اعتذرت؟ هل انت اعتذرت لجحا؟ قال له ايوه اعتذرت له. يا جحا do you accept his apologize؟ لا انا ما قبلتش الاعتذار بتاعه. طيب طب انت عايز ايه؟ قال له لا انا عايزك ترجع لي حقي، او ترجع لي هيبتي، او ترد لي كرامتي، ترد لي اعتباري قدام الناس كلها، وكمان عايز اضربه زي ما ضربني، او زي المثل البلدي اللي عندنا في مصر كده، بيقول لك تضربني في الحاره وتيجي تضربني في حاره وتيجي تصالحني في زقه، يعني زي ما ضربته يضربني. Les commerçants a demandé à l'homme de payer à Joa 20 dinars compensation pénalité à cause de la frapper sans raison, et l'homme a répondu qu'il n'avait pas d'argent. À ce moment, alors, le commerçant lui a demandé, après faire un clin d'œil, d'aller l'apporter immédiatement. طبعا التاجر قام قايل له ايه؟ خلاص انا هحكم، انا حكمت ان انت تدفع له you pay for him 20 دينارز، انت هتديله 20 دينار جزاء لما فعلته because you يعني slap him without reason، عشان انت ضربته من غير سبب، انا هتدفع له 20 دينار. قال له يا سعادة القاضي انا فقير وما عنديش مال ومش عارف ايه. طبعا التاني بقى بيستهبل، كمان عايز يهرب من الفلوس. قام القاضي عامل ايه بقى؟ قام غامز له بعينيه، عن كلان دوي. طبعا عارفين الغمزه بالعين دي كلنا فاهمينها، لكن في مصر كلنا بنعمل حركه تانية الكل عارفها، مش كلان دوي بقى، ده كلان دي لافغه، يعني غمزه شفايف. قال له ايه بقى؟ روح بس هات الفلوس وتعالى بسرعه، اجري هات الفلوس وتعالى بسرعه. Alors l'homme a accepté et est parti, et Joha a attendu pendant un long temps. Et après 2 heures, Joa s'est senti trompé, d'autant plus qu'il doutait du clin d'œil du marchand à l'homme. Il est allé chez le marchand, il l'a frappé avec une forte gifle sur sa neck jusqu'à ce que son turban tombe sur la terre او بارتر. الاتنين صح يا شباب. طبعا الراجل وافق، الله ده فرصة، يعني بقول لك ايه، يا حرام احلف، قال جالك الفرج،
يعني واحد بيقولوا له احلف وهو اصلا حرامي، يعني ما هتفرق معاه، فقام واخد ديله في اسنانه وطلع يجري. اليه بارتي، طبعا قام هربان. وطبعا جحا تناه قعد 3 4 ساعات. معظم الناس اللي في السوق مشيت، والراجل التاجر القاضي قاعد مستني الراجل يرجع بال20 دينار. وجحا طبعا خد باله ان الراجل كان بيغمز للتاجر، فقام عامل ايه بقى؟ قام رايح على التاجر نفسه اللي هو الحكم لوجيج، اللي هو القاضي اللي بيحكم، وقام جاي من ورا وساكعه نفس القلم اللي اتسكعه على قفاه. قام ضربه ضربة جامدة على قفاه، قامت الطاقية والعمة والطربوش بتاعه قام واقع على الأرض. Et enfin, il lui dit: Allez, vous cherchez les 20 dinars de mon adversaire et prenez-le pour vous, comme c'est là, halal pour vous. Puis il est parti, après quoi tout le monde au marché a été surpris de ce qu'il a fait. وطبعا بعد كل ده بقى يا شباب، قام بعد ما ضربه بالقلم على قفاه، فالراجل قايم مفزوع: يا ابني انت عملت ايه ده؟ انت بتعرفش انا مين؟ انت بتعرفش انا ابن مين في مصر؟ والكلام اللي هو بيقوله له ده. قال له: لا لا بس يا سيدي، روح خد الايه ال20 دينار من الراجل المدعي عليه اللي هو الخصم بتاعي، وخدهم حلال عليك دولت مقابل القلم اللي انت ضربتهوني. وطبعا ايه السوق كله بقى مذهول من فطنة وذكاء جحا، ازاي يضرب التاجر ويقدر ان هو يتخلص من الموقف بكل السهولة دي. وديت كانت العبرة من القصة يا شباب. طيب نشوف بقى الفوكابولير بتاعتنا. الهواية او الهوبي او التسلية يا شباب، او الوزير اللي هو وقت الفراغ، او الحاجة اللي انا بعملها في وقت فراغي. هوبي باس تون لوازير. هوبي باس تون لوازير. Comme d'habitude, يعني usually do. Une blague, une risée, une blague, une risée. clin d'œil. واحنا قلنا كمان في كلان دو لافغ. كلان دو لافغ اللي احنا بنعملها بالشفايف مش بالعين. طبعا développement اللي هي التطور. être en colère, la marchandise. époque, marchand, commerçant, marchand. قلنا كمان في فوندير يا شباب. un truc, parier, un coup أو une gifle, un coup ou une gifle, sur la neck. rétablir son prestige يعني يرد اعتباره. prestige يعني ذو عظمة أو هبة أو مكانة. intervenu, injustice juge. طبعا injustice أو la justice اللي هو العدل، injustice اللي هو mon adversaire اللي هو الخصم اللي بيختصموا في القضية. سنتي ترومبي. احنا قلنا جي مي ترومب او تي ترومب معناها انا اتخدعت. similitude, l'argent requis, المبلغ المطلوب او المستحق. حلال، طبعا احنا قلنا حلال يا شباب، الكلمة اصلا بتتاخد بالفرنساوي وحطيناها في القاموس الفرنساوي حلال او حرام the same word. طبعا حلال بيبقى اسمها بيرمي، وطبعا حرام اسمها interdit. voler, un voleur. pénalité. طبعا ضربة الجزاء اللي احنا كلنا ليل نهار المذيعين اللي بيبقى مذيع وشغال في القنوات اللي قد كده يقول لك بلانتي لا اسمها pénalité. surpris, turpin, doté. طيب في نهاية الفيديو يا شباب، والله اتمنى من الله ان يكونوا وفقنا، واذا كان في توفيق يبقى من ربنا، واذا كان في خطأ يبقى سامحونا، وجزاكم الله خيرا. وبيسعدني والله تعليقاتكم، وحبايبي انا عايز اشكركم والله جميعا على تعليقاتكم، دانيا واخوها والشباب. والله انا مش عايز اقول، انا لو قلت عندي قائمة بمئات الاسماء، بس مش عايز انسى حد. وجزاكم الله خيرا. à tout à l'heure et au revoir.